هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. في هذا الفيديو سنتعلم اللهجة الجزائرية ونقارنها باللغة العربية وحفظها بسهولة للمبتدئين. ما عليكم إلا الاشتراك في قناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، فضلا منكم وليس أمرا. راك تهدر بزاف، عم بتتكلم كتير. راني رايح نخرج، أنا طالع. واش راكم يا جماعة؟ ça va؟ كيفكن يا جماعة؟ انتم مناح؟ واش نطيب اليوم؟ شو راح أطبخ اليوم؟ اليوم سخانة بزاف، الشمس قاوية. اليوم كتير شوب، الشمس قاوية. البحر شباب اليوم، البحر كتير حلو اليوم. كي نهدر معاك اسمعني، لما بحكي معك اسمعني. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وتحفظوا الكلمات بسهولة. شكرا على الاشتراكات تاعكم، نتمنى يعجبكم الفيديو هذا وتشتركوا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم لتعم الفائدة. شكرا على التعليقات تاعكم الرائعة. وكاينين بعض الناس اللي جاوا لهاد القناة وقالوا لي بلي ما نعرفوش صعيبة اللهجة الجزائرية، يعني حبوا يقولوا بلي النطق تاعها صعيب. ليس صعب، بالعكس اللهجة الجزائرية أو اللغة الجزائرية كيف يسمونها البعض ليست صعبة، ما عليك إلا سمع جيدا الجملة كيف تنطق وبسهولة سوف تحفظها. وشكرا لكم على الدعم والمشاركة وال partage. انتظروني في فيديوهات جديدة بحول الله. نقولكم bye à la prochaine vidéo.